بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله
سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عن من سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس، لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم، لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم، لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عن من سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس، لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم، لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم، لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عن من سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله
إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عن من سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك، ويا واسع الفضل والعطاء، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود، وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عن من سواك يا خير الرازقين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم. لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به
أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك ويا واسع الفضل والعطاء وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا خير الرازقين آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك ويا واسع الفضل والعطاء وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا خير الرازقين آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحليم لا إله إلا الله سبحان العظيم العظيم لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت اللهم يا باسط الرزق لمن يشاء من عبادك ويا واسع الفضل والعطاء وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه غير مردود وافتح لنا أبواب خيرك وفضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا خير الرازقين آمين يا رب العالمين.